مرحبا بكم من جديد في قناة هارد ريسيت انفو. في هذا الفيديو سأريكم كيفية تشغيل صوت الإنذار من كاميرا شاومي الذكية سي 100 الخاصة بكم. لنبدأ. تشغيل صوت الإنذار في الواقع سهل جدا، لأن هذه الخاصية مدمجة بالفعل في البرنامج الخاص بك. لكن أولا علينا أن نفتح البرنامج، وبالطبع البرنامج هو تطبيق سيومي هوم. إذا لم يكن مثبتا لديك، يمكنك دائما مشاهدة دليل التثبيت المخصص لدينا، دليل البرنامج التعليمي. على أي حال، بعد أن قمنا بفتح التطبيق، دعونا ببساطة ندخل ونشاهد معا معاينة الكاميرا الخاصة بنا، والتي كما ترون موجودة هنا. ربما من الأفضل كتم الصوت. يمكنك أيضا الدخول إلى إعدادات الكاميرا الخاصة بنا، وبشكل افتراضي دعونا نكتم الصوت حتى يكون الأمر أسهل لاحقا. على أي حال، لتشغيل صوت الإنذار كل ما عليك فعله هو الضغط على أيقونة الإنذار هنا. الآن هذا بمثابة تحذير بسيط لبعض مستخدمي سماعات الرأس. ربما عليك خفض مستوى الصوت نعم، هذا كل شيء. كما ترون من الناحية التقنية يجب أن يظل صوت الإنذار يعمل، وهناك تأخير كبير جدا الآن، لا أعرف السبب، لكني لاحظت أنه هذا يحدث عادة عند تشغيل صوت الإنذار، وهذا ليس جيدا على ما أعتقد. مع ذلك من المفترض أن تؤدي إعادة ضبط بسيطة للكاميرا إلى حل المشكلة. وأيضا إذا لم تتلقى أي إدخال لفترة طويلة، ستظهر لك رسالة تطلب منك إعادة تشغيل الكاميرا، لكن كما ترى لا داعي لذلك. وهذا كل شيء لهذا الفيديو. إذا وجدت الفيديو مفيدا، لا تنسى الضغط على إعجاب والاشتراك، وكالعادة شكرا لمشاهدتك. أراكم في المرة القادمة.